بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما زلنا في تعليقاتنا وشرحنا لحديث جبريل عليه الصلاة والسلام، وهذا الحديث المبارك كما سبق أن قلنا لا يستطيع الإنسان أن يحصره في جلسات 3 أو 4 أو 5، لكن من باب الفائدة واختصار الفائدة نذكر ما استطعنا ذكره. الفائدة 20 من فوائد هذا الحديث المبارك أن الإيمان تعريفه قول باللسان واعتقاد بالجنان ويزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان ويزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. فإن الإيمان يزيد وينقص، وهذا اعتقاد أهل السنة، ومن اعتقد غير ذلك فهو بعيد من الصواب وإلى الضلالة أقرب. ودليل على أن الإيمان يزيد قوله سبحانه وتعالى: والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. والدليل على أنه ينقص حديث أبي سعيد: من استطاع منكم الباءة فليتزوج، من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ففيه بيان على أن الإيمان يزيد وينقص. وقول النبي عليه الصلاة والسلام: أن تؤمن بالله. كيف يكون الإنسان مؤمنا بالله؟ الفائدة 21 أن الإيمان بالله يكون ب4 أمور. الأمر الأول الإيمان بوجود الله سبحانه وتعالى. الذي لا يؤمن بوجود الله لا يكون مؤمنا، وهذا الأمر أمر جبلي، حتى وإن أنكر بعض الكفار وجود الله عز وجل، لكن قرارة أنفسهم لا ينكرون، لقول الله سبحانه وتعالى حين قال فرعون أنا ربكم الأعلى، بين الله عز وجل أنه كان يقر بالرب ويقر بالله عز وجل، لكنه كفر وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا، فهم أنكروها ظلما وعلوا، وإلا فقرارة أنفسهم يقرون، فغالب البشر يقرون هذا. الأمر الثاني الإيمان بألوهية الله، لأن الإنسان يعبد الله وحده، وألوهية الله أي عبادة الله وحده، وأن لا يعبد غيره، وهو التوحيد: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. فمن لم يؤمن بألوهية الله تماما فليس بمؤمن، ولو صرف عبادة واحدة لغير الله فليس بمؤمن. الأمر الثالث الإيمان بربوبية الله سبحانه، أن الله هو الرب المتصرف المدبر لهذا الكون، وأن الكون لا يتصرف بغير الله ولا يدبر غير الله هذا الكون، وأن الله هو الخالق غيره لا يخلق. وإن حصل من بعض البشر أنهم يخلقون بإذن الله، كمثل ما حصل لعيسى عليه السلام: يخلق من الطين كهيئة الطير فينفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله. إنما يصنعه صنعا، وإلا الخلق من الله سبحانه وتعالى. الأمر الرابع أن يؤمن بصفات الله وأسمائه، أن يؤمن بأسماء الله وصفاته، أن الله له أسماء حسنى وله صفات علا، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. فمن توفرت فيه هذه الأمور ال4 فهو المؤمن بالله سبحانه وتعالى. الفائدة 22 أن الكتب المنزلة كثيرة، منها ما نعلمه ومنها ما لا نعلمه. ما أخبرنا الله سبحانه وتعالى به نعترف به ونقر
وما لم يعلمنا الله سبحانه وتعالى به وأخفاه في غيبه فنحن نعترف به، لكن نقول الله أعلم باسمه، الله أعلم باسمه. وإلا ما من نبي إلا وله كتاب، وما من رسول إلا وله كتاب. وقد أنزلنا رسلنا بالبينات، وقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأيضا الفائدة الثالثة والعشرون أن الله سبحانه وتعالى الفائدة الثالثة والعشرون أن الله سبحانه وتعالى جعل الناس لهم مآلا أخيرا وهو يوم الآخر. أن الله سبحانه وتعالى جعل للناس لهم مآلا أخيرا وهو يوم الآخر، إما إلى الجنة وإما إلى النار، فريق في الجنة وفريق في السعير. وسمي اليوم الآخر بيوم الآخر لأنه آخر يوم، وله أسماء كثيرة، وقد ألف ابن كثير رحمه الله تعالى أسماء القيام برسالة مستقلة. الفائدة الرابعة والعشرون: لا يكون الإنسان مؤمنا إلا إذا آمن بالقدر خيره وشره، كما جاء في الصحيح عن عبد الله بن عمر حين سمع أن رجالا يقولون بالكوفة أن الأمر أنف، أن الأمر أنف، فقال: إذا لقيتموهم فأخبروهم أني بريء منهم وأنهم مني براء، يعني ينكرون القدر. ثم ذكر هذا الحديث عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. والقدر خير وشر بالنسبة لما يحصل للإنسان، وإلا عموما هو خير من الله سبحانه وتعالى. والقدر سر الله، كما قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: والقدر سر الله تعالى. قد ألف شيخنا الإمام مقبل بن هادي الوادعي كتابا سماه القدر، وهو في بابه جمع فيه كثير من الأحاديث والمسائل في هذا الباب. الفائدة الخامس والعشرون أن الإنسان لا يدخل الإسلام في بداية أمره إلا إذا تشهد. الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله، فإذا دخل الإسلام وبدأ بالصلاة قبل التشهد لا يصح منه ولا يقبل منه. ولهذا أول واجب على العبد الشهادتان. أول واجب على العبد الشهادتان. الفائدة السابع والعشرون أن الصلاة ركن من أركان الإسلام، والصحيح من أقوال أهل العلم أن تاركه كافر، سواء تهاون أو تركه متعمدا أو جحد به. ومن ترك الصلاة فقد كفر. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركه فقد كفر. وكيف يكون الإنسان مؤمنا وهو يترك الصلاة بالكلية؟ أي إيمان هذا أن يترك الإنسان الصلاة بالكلية؟ وهو من الإيمان بعيد. وإقامة الصلاة يكون بأمرين اثنين: الأمر الأول الإتيان به، الأمر الثاني الإتيان بأركانه وشروطه. لابد هذا مع هذا. فإذا أتى الإنسان بالصلاة ولم يأتي بأركانه أو ترك بعض أركانه لم يقبل منه. ولهذا جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا كان يصلي فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه، فقال له: ارجع صلي فإنك لم تصلي. فرده النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثا، ثم قال: لا أعلم غيرها يا رسول الله فعلمني. قال: إذا قمت إلى الصلاة فافعل كذا فافعل كذا، فعلمه الصلاة كما ينبغي. ففيه دلالة على أن الإنسان إذا ترك ركنا من أركان الصلاة سواء كان عمدا أو جهلا فإن صلاته لا تقبل.
ولهذا هذا الرجل ترك جهلا مع هذا النبي صلى الله عليه وسلم، قال اذهب صلي فإنك لم تصلي، فإنك لم تصلي. إذن لا بد من الاتيان بأمرين اثنين: الأول الاتيان بالصلاة، الثاني بما تحوي هذا الصلاة من أركان وشروط. فإن ترك أحد هذا الأمرين رد عمله، رد عمله. وأيضا الفائدة 26 أن من أركان الإسلام الزكاة، وتارك الزكاة نوعان أو قسمان. القسم الأول من جحده، فهذا أجمع أهل العلم على أن جاحده كافر. الذي يقول أن ما عليه زكاة وأنا ما أعترف بهذا الزكاة فهذا كافر. وأما من تركه تهاونا فهي ليست كالصلاة، لأن الصلاة جاء النص الصريح فيه أن من تركه فقد كفر، سواء كان عمدا أو تساهلا. أما الزكاة فلم يأتي النص الصريح فيه، ولهذا قال أهل العلم من ترك الزكاة تهاونا أو بخلا فإنه آثم وليس بكافر، بخلاف الصلاة من تركه تهاونا يكفر لعموم الأدلة. من تركها فقد كفر، من تركها فقد كفر. وأيضا الصوم مثله، من جحدها كفر، ومن تركها تهاونا أثم وصار صاحب جريمة عظيمة وذنب كبرى. الفائدة 27 من فوائد هذا الحديث المبارك الطيب أن الله سبحانه وتعالى أخبر أن عبادته لا بد أن تكون بالإحسان، لا بد أن تكون بالإحسان. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، إحسانا في العبادة وإحسانا للوالدين. فأخبرنا عن الإحسان، قال أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. فإذن العبادة لا بد أن تكون محسنا لها، فإن لم تحسن في العبادة صار عبادتك إما ناقصة وإما باطلة. والإحسان عموما على 3 أقسام: إحسان مع الله، وإحسان مع خلق الله، وإحسان مع نفسك. إحسان مع الله أن تكون موحدا لا تشرك به شيئا، أن تكون صاحب توحيد. والإحسان مع نفسك أن تأتي بالخير والطاعة فتنفع نفسك. الإحسان مع غيرك أن تحسن مع الغير، سواء كان مع البشر أو مع الحيوانات. حتى مع الحيوانات لو أردت أن تذبح شاة لا بد أن تذبحها بإحسان، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. هكذا يقول النبي عليه الصلاة والسلام. وبقي لنا جلسة أخيرة إن شاء الله نكملها في جلستنا الباقية. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.